بسم الله الرحمن الرحيم. قصة المعلم المتكبر. أخيراً بنيت مدرسة بجهد جهيد وتدخلات في أعالي الجبال. استبشر السكان خيراً فذبحوا ذبيحة أفرحت الأطفال. فعين بها فريد وهو شاب من أسرة متوسطة الحال، أنيق المظهر، يعشق النظافة والجمال، فاصطدم بواقع لم يخطر له في البال. فالناس فلاحون فقراء لكنهم رجال، تحلقوا حوله مظهرين له الكرم والجود والإذلال. فبعثوا إليه أطيب الطعام في الحال، فرد قائلا: لا حاجة لي بزادكم، فعندي ما يكفيني من الطعام والمال، ولا أحب أن تشاركوني معكم في أي مجال، فقط ابعثوا بأبنائكم ولا تكثروا الجدال. فلكم الشرف أني سأتحملكم، فقد تركت البحر والرمال والمتنزهات والحضارة والنوادي والتجوال. أتيت لأخرج أبناءكم من الجهل والضلال، حتى لا يتساووا مع الحمير والبغال. قالوا: أنت أصبحت الآن واحدا منا على كل حال. رد: حاشا أن تربطني بكم مودة، فأنا أفضلكم في جميع الأحوال. فلن أصلي في مسجدكم، ولن تطأ رجلاي مساكنكم، فهي أشبه بزريبة أو مطرح النفايات والأزبال. فأطباقكم وأذواقكم مقززة وفيها عفن واختلال، وملابسكم مرقعة وممزقة، لا في الجلباب ولا في السروال. قالوا: لماذا تعاملنا هكذا كأنك رجل أعمال، وكأننا عبيدك أو حسالة من العمال؟ لماذا تتكبر علينا؟ فهذا ليس من شيم حسن الخصال، فالكبر هو من جعل إبليس من رحمة الله يفقد الآمال. فمهما كنت فمصيرك حفرة، وفي انتظارك السؤال. فالتكبر يمحو الحسنات ويمحو خير الأعمال، ولن ينفعك علمك ولا مالك ولا حتى شرفك إن كنت من الآن. فنحن حامدون شاكرون الله على هذه الحال. ألم تدرس أن الكبر رداء الخالق ذي الجلال، ومن نازعه فيه فمصيره جهنم وبئس المآل. ففي القرآن مهما تكبرت فلن تبلغ الجبال. فجل الناس هنا أميون ويعيشون بالحلال. قال: أنا الذي أتيت لأعلمكم الحرام والحلال، وإني لأراكم كبدائيين تحت الاحتلال، وتعيين عندكم أنا مجبر عليه، لا بطل من الأبطال. كم سأعيش في هذا الجحيم، وكم سيكفيني من البكاء في الليالي الطوال. وفي ليلة ظلماء حل طوفان، فجرت أنهار بين التلال، أغرقت بيت المعلم وضاعت كل ممتلكاته في الأوحال. كاد أن يفقد حياته لولا أنهم مدوا إليه الحبال. لم يشكر صنيعهم، بل دعا عليهم بالزلزال. قالوا:
قالوا أبعد كل هذا ما زلت على هذه الحال؟ قال مهما فعلتم فالحرب بيننا سجال، وسأظل معتزلا حتى يأذن الله لي بالترحال. المرجو الاشتراك في القناة. جزاكم الله عنا كل خير.